فطيرة التنحيف تنسيك الجوع ل7 ساعات. ما هي مش أي فطيرة عادية، دي خالية من الجلوتين والدهون، على الطاسة ومن غير فرن، بتجهز في 5 دقايق. تاكليها بقى فطار، عشاء، غدا، أو حتى في جوع آخر الليل. طعمها يجنن، أحلى من البيتزا. انتوا هتجربوها وتحكموا بنفسكم في جمال الطعم وكمان في إحساس الشبع معاها. ما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو، واشتركوا في القناة عشان ما يفوتكوش أي فيديو جديد. المقادير اللي انا محتاجاها بسيطه جدا. اول حاجه معايا بيضه، معلقه كبيره من الزبادي، يوناني او عادي مش هتفرق، بالعكس اليوناني بتبقى احلى لانها البروتين فيها اعلى. اهم حاجه بس حاولي يبقى البيض والزبادي واخدين درجه حراره الجو. الدقيق اللي انا هستخدمه هو دقيق الحمص، وهقول لكم على بدائل كتير جدا واحنا بنشتغل مع بعض حالا في الوصف. الدقيق اللي انا هستخدمه هو ده يا جماعه، بتاع شركه دوبيلا، جلوتين فري طبعا. والسؤال اللي بيتسأل على طول، الدقيق الحمص ده بتاع المقلة يعني اللي هو بتاع التسالي ولا دقيق حمص الشام؟ فطبعا هو بتاع دقيق حمص الشام من غير كلام. وانا ما جربتش عمري ان انا اجيب الحمص الشام واغسله الاول وبعدين احمصه وبعدين اطحنه، لان عشان اطحن حمص الشام محتاج لمطحنه او لكبه تكون قويه جدا علشان تستحمل تحول حبوب الحمص الناشفه دي الى دقيق. انا ما عنديش بقى الآلة اللي تستحمل ده، فبشتري على طول دقيق الحمص جاهز. دول السؤالين اللي على طول اتسالهم كل ما استخدم حاجه بدقيق الحمص. هنزل بالبيضه كده في طبق، هضيف عليها معلقه الزبادي، رشه ملح، رشه فلفل، واقلب الحاجات دي كده بالمضرب السلك. طبعا انا استخدمت معاكم قبل كده دقيق الحمص بتاع شركه سنبله الفرات وبتاع دوبيلا، الاتنين حلوين جدا في النتيجه النهائيه. انا مجرد كده يعني مزجت الحاجتين مع بعض لغايه لما القوام بقى كريمي بالشكل ده. دلوقتي هنزل عليهم بالمواد الجافه اللي هو دقيق الحمص، هستخدم منه معلقتين كبار مليانين كده بمعالق الطعام العاديه بالشكل ده، ونص معلقه صغيره بيكنج باودر، وهقلب واقول لكم بقى وانا بقلب كده ايه البدائل لدقيق الحمص في الوصفه. ينفع تكون بدقيق شوفان، ينفع دقيق شعير، ينفع دقيق قمح كامل. للكيتو دايت ممكن تستخدموا دقيق اللوز، او ممكن كمان دقيق السمسم. وسبق وعملت معاكم الوصفه دي قبل كده فعلا في القناه، تقريبا كان رمضان اللي فات، وصفه من وصفات السحور، منقوشه كده برضو على الطاسه بدقيق السمسم. يعني بتجيبي شويه سمسم بتحمصيهم او تستخدميهم حتى من غير تحميص وهو ني كده، تطحنيه في المطحنه وتستخدميه كبديل للدقيق. بجد وصفه سهله ونجاحها مضمون مع اي نوع دقيق، بصراحه خطيره. انا حاسه ان القوام ممكن يخف السنه كمان بس عن كده. زودت كده معلقه واحده بس من الميه، ايوه بس كده، تفك القوام نوعا ما. اهو قوام كده ممتاز. دي الطاسه اللي انا هستخدمها للتسويه، دي مقاس 20 سنتي، هدهنها مسحه زيت كويس جدا. لو عندك كمان طاسه مقاسها اكبر من دي هتنفع برضو جدا في الوصفه، يعني مثلا مقاس 24 سنتي او 22 سنتي برضو هتكون مناسبه قوي، مفيش مشكله. هو بس اللي هيختلف السمك بتاع المنقوشه. شوفي انت عايزاه يبقى زي الفطيره تخين شويه ولا رفيع جدا، دي بتاعتك انت. وهنزل كده بالعجينه يا جماعه كده. انا حطيتها على النار تكون هاديه، وهغطيها كمان لغايه لما تدخل في التسويه براحتها تماما. دقيقتين بالكتير بتستوي وبتاخد لون ذهبي من تحت، ولو لمستي السطح بتاعها هتلاقي مفيش نقطة عجين بتطلع في ايديكي. فكده بتوزعي طبقة الجبنة، وعندك اقتراح من اتنين: توزعي الجبنة وتغطي تاني الطاسة لغاية لما الجبنة تسيح على نفس النار الهادية كده، يا اما تحطيها في الشواية في الفرن علشان الجبنه تسيح وفي نفس الوقت تاخد لون ذهبي. وانا النهارده حابه الفكره دي اكتر، وحطيت كمان عليها رشه من الزعتر الاخضر المجفف، وبعدين هحطها في الشوايه في الفرن لمده لحظات بس لغايه لما الجبنه تسيح وفي نفس الوقت تاخد لون ذهبي. بصوا شايفين الشكل العالمي؟ بجد خطيره خطيره خطيره. شايفين ولا الطراوه بتاعتها تجنن؟ الريحه عالميه. احط عليها كده بقدونس انا مقطعاه، وتعالوا بقى كده نقطع قطعه نشوفها مع بعض. بسم الله. بجد فطيره او منقوشه ما بتاخدش دقايق في تحضيرها يا جماعه. بصوا الشكل العالمي، عالميه بجد عالميه. دي تتاكل سخنه كده، جربيها بجد وادعيلي، تحفه. بالنسبة للسعرات الحرارية في الفطيرة كلها على بعضها هتوصل ل 215 سعر حراري، وفيها نسبة بروتين حوالي 13 جرام بروتين، نسبة مش قليلة أبدا، مشبعة بطريقة غير طبيعية ومش محتاجة جنبها غير طبق من السلطة. جربيها هتعجبك قوي، أحلى من البيتزا وأحلى من أي نوع فطيرة ممكن تكوني هتجربيه. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم.
خلوني بقى دلوقتي افكركم بمجموعه من وصفات اللي هتنفعكم جدا بجد. نوعوا وغيروا في الوصفات عشان ما تزهقوش، وفي نفس الوقت صدقوني وصفات هتشبعكم وهتخسوا معاها من غير اي حرمان. اول وصفه معايا وهي فطيره خاليه من الجلوتين على الطاسه ومن غير فرن، من غير خميره، من غير بيض، طعمها خطير وتقدري تحشي فيها الحشوه اللي تحبيها. طبعا كل ما كان الحشوه بروتين بيبقى احسن عشان تبقى مشبعه اكتر معاكي. انا عملت فيها حشوه باللحمه المفرومه، طعمها خطير يا جماعه، كريسبي من بره ومن جوه طريه تجنن. سعراتها ما كانتش عاليه ابدا، وكمان نسبه البروتين فيها عاليه، وده سر الشبع معاها. تاني وصفه معايا وهو كريب بدقيق الذره، وتقدري تغيري نوع الدقيق ده لدقيق شوفان او دقيق شعير او دقيق قمح كامل او دقيق حمص زي ما انتوا عايزين. الوصفه بتجهز في دقايق وتقدري تحشيها بالحشوه اللي تحبيها، وسعراتها كانت قليله جدا لدرجه ممكن تاكلي قطعتين مش قطعه واحده جنب طبق كبير من السلطه، هيديكي احساس بالشبع. الوجبه اللي بعد كده وهي فطيره الطاسه برضو الخاليه من الجلوتين ومن غير اي نوع دقيق، طعمها خطير وعاليه بالبروتين، سعراتها مش عاليه ابدا وفيها نسبة بروتين عالية، ودي اللي بتديكي احساس بالشبع، مناسبة للكيتو دايت ولمرضى السكر ولللو كارب. الوصفة اللي بعد كده معايا وهي محبوبة الجماهير، بيتزا الشوفان على الطاسة اللي بتجهز في كام دقيقة بالظبط، وتقدري تحشيها بالحشوة اللي تحبيها، عالية بالبروتين وفي نفس الوقت سعراتها قليلة، تاكليها وتستمتعي بيها جنب طبق من السلطة وانسي معاها الجوع تماما. وطبعا مش هنسى الناس اللي اساسي بالنسبة لها عيش واكتر كمان من رغيف علشان تحس ان هي كده شبعت. الوصفة دي هدية مني ليكو، اقل سعرات عيش صحي في العالم، اللي تقدري تاكلي مش رغيف ولا اتنين، لا تاكلي بالثلاث رغيفه في الوجبه الواحده عادي جدا، لان سعراته قليله قوي وبمكون واحد وبس. استخدمت ميكس ما بين نوعين من الدقيق. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، هبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.